السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم اخواني؟ اليوم احنا طالعين راح نصيد لكم الطبان والقمري بهاي المنطقة الجميلة مثل ما جاي تشوفون، وهم نشوف او نبحث عن الفطر. بعد المطر يطلع هذا الفطر. وخليكم ويانا، ان شاء الله تعجبكم هاي الحلقة. طاح. ها؟ طاح. هاي بعدها عدلة، نذبحها. والله وحدة معلقة. يلا. ابو حافظ، شوف التصويبه مالتها وين؟ شلعت صفحتها. عافية عافية. لا لا تقطع، لا تقطع. اجي وراك. صادوني وين النشر. عاشت ايدك. حافظ. صورتك اياها من وقعت. بابا الدنيا ربيع والجو بديع، قفلني على كل المواضيع، قفل قفل مو الدنيا ربيع. خلينا نكسر حطب، خلي ابو حافظ. لو اكو حفرة نحفرها احسن. بعد ما جمعنا الحطب وكملنا اني وابو حافظ واستاذ عدنان. ماكو احلى من الحياة البرية. شلونك ابو حافظ؟ والله بخير الحمد لله. عاشت ايدك على اذا هذا. المشاهد بخير انا بخير. الله يحفظك. هذا كله في سبيل المشاهد. شنو هاي النار الحلوة؟ الحياة البرية. والله عاشت ايدك. دلل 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 المشاهد. استاذ عدنان وين صرت؟ طبعا استاذ عدنان بعد هناك لازم الكسريه مالته ويدور على طير. اخلصها بعدين. احنا جبنا دجاجه ويانا. ليش دجاجه والطير تصير تبذير؟ يصير هي تبذير. دجاجه ثلاثة تكفينا وزايد. زايدة اصلا هاي. والله. حرامات يقول عليها. الطير مضمه. اي سيد المفروض تنذب على الصدر. هسه. يلا هفي هفي هفي. شو شلون صارت؟ عاشت ايدك استاذي. ويدك عيوني. يلا هفي هفي هفي. استاذ عدنان يلا اخوي بعد ما اتحمل. استوت؟ اي والله صارت لوز؟ إي. صارت فتي. بعد قعدوا قعدوا قعدوا. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ايماني محمد. والله كله على مودك ابو حافظ. كله على مودك هذا الشيء. نقول مو زينين وياك. راد النهار بخشم ويانا. مليح وين؟ الصندوق. ها. والعلاج. وين تلقاه؟ طبعا الشباب جاي يتعشون، انا تعشيت شبعت قبلهم. انا ما اكل هواي. شباب شفتوا اليوم الحلقة مالتنا؟ ان شاء الله عجبتكم بهذا الخضار والمكان اللي الحلو. القناة الثانية راح اخليها لكم بالوصف، اريدكم تشتركون بيها وتعرفون يعني لا سامح الله تروح القناة، فلازم نخلي احنا قناة احتياطية. اشتركوا بالقناة مالتي وهم انزل بيها حلقات وانزل بيها اشياء ان شاء الله غريبة تختلف بعيد عن الصيد وهاي الامور. اكو معلومات هم حلوة ان شاء الله راح اتطرق لها. والى هنا انتهت حلقتنا هذا اليوم، وتنتظروني بحلقة قادمة. تقبلوا تحياتي، انا اخوكم سجاد، وفي امان الله.